هذا الجهاز power supply، يعني جهاز الكتروني، راح اشحنه الى دبي، دولة الامارات، عن طريق ال DHL، هاي الشركة العالمية، شحن سريع. هذا اسمي الكامل، وهذا عنواني، وهذا رقم الهاتف الخاص، وهذا عنوان دبي الامارات، اسم المستلم. Okay, thank you. Excuse me. Oh, sorry. صارت جاهزة الشحنة، ان شاء الله توصل باقرب وقت. مثل ما شفتوا، تم شحن الجهاز الى دبي اليوم. طبعا احد المشتركين بالصفحة اتصل بي شخصيا وطلب مني شراء جهاز الكتروني وشحنه الى دبي. حول لي الفلوس واشتريت له الجهاز وشحنته مثل ما شفتوا بالفيديو. انتظروني بفيديو جديد ومختلف. تحياتي وسلامي للجميع. اليابان، طوكيو.